السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جماعة الخير، أزول فلاون، خاوتي خواتاتي، نحييكم ونسلم عليكم. اليوم إن شاء الله حبيت نبارطاجي معكم un rêve اللي شفتو. C'est réel يا جماعة، ما رانيش نتمسخر ولا ce n'est pas de l'ironie ولا هذا منام حقيقي. حبيت نحكيه لخاوتي parce que il est un peu spécial، ونقولوا خير إن شاء الله. Il y a 2 jours ولا 3 jours en arrière نمت حسين آيت أحمد، الله يذكره بالخير وربي يطول عمره، جا عندنا للدار، جا لداري هنايا. وفي المنام داري هذه ما c'est pas la maison راني ساكن دركا، سكنت déjà، non، c'est un endroit que je connais pas، mais comme quoi في المنام هذاك l'endroit داري، un endroit très vaste، un endroit bien éclairé، اللي ما فيهش وحشه، ما فيهش، ما يخلعش كما نقول. دخل هو واحد السيد ما نعرفوش et j'ai tenu à lui serrer la main. Il était souriant, il avait très très bonne mine. الله يبارك، il avait très bonne mine. رحبت به chaleureusement. Après, قلت له je suis fier de partager la même vision que vous et que monsieur Mahri الله يرحمه pour faire un changement pacifique. صدقوني بالله والله ما زدت عليكم كلمة. وزعما في المنام آيت أحمد il était venu pour غير pour كان زعما راح يقعد عندي في الدار. قلت له انايا رحبنا به، ومن بعد قلت له tiens، كاين فلان او يسكن غير هنا قدامنا في المنام، وفلان هذايا c'est un des youtubeurs اللي ما نقول لكمش شكون pour l'instant، ما نقول لكمش شكون. كي قلت له هكذاك ايت احمد قال لي مالا باش ما زعما ما يثقلش علينا، قال لي مالا لا لا، كي ولات هكذايا نروح نبات عند فلان هذايا DZ youtubeur. وزعما انا انسيستيت باش يقعد، قال لي non، نروح نبات عنده. À ce moment-là كان واقف قدامه، والله يا خاوتي كان لابس une chemise de couleur crevette. احمد أويحيى واقف يستنى فيه comme si il est en train d'accomplir un protocole. كي جا رايح je lui ai serré la main، comme احمد أويحيى كان قدامه j'étais obligé. لا، حنا مربيين، même في المنام مربيين الحمد لله، de lui serrer la main. Donc sur ma droite il y avait le grand Hussein Aït Ahmed et sur ma gauche il y avait Ahmed Ouyahia. وهنا خلصت المنامة. كما نقولوا حنايا خير ان شاء الله، وربي يطول عمر دا الحسين ايت احمد، ويجي نهار ونقول لكم شكون هو le DZ youtubeur اللي ايت احمد قال نروح نبات عنده في المنام. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.